مرحبا، أكلتنا اليوم اللي يحب الطعم الحامض ويا الدجاج راح يحبها. راح نخلي ثوم وليمون وبصل كله مقطع وسط، وجزر يا أما جوليان طويل أو أيضا تقدرون تخلوه ناعم، وبوتيتا تقدرون تستعملون هماتين البطاطا الحلوة هم يرهم. بعدين تخلون قطعة دجاج، أنا أنصح يكون دجاج، ونضيف البهارات، بهارات بسيطة، كركم وكمون شوية وملح وثوم. بعدين نحط المي الحار ونخليها على الطباخ تقريبا 20 دقيقة راح يستوي. ورا ما يستوي نحط زيت الزيتون على النار ونحط بيه ثوم حتى نعزز نكهة الثوم، ونفرقع بيه الوجه ورا ما يستوي التبسي. ورا ما خليناه 20 دقيقة على النار راح نحطه بالفرن وراح يتحمر هيجي الوجه ويتقدم مع تمن أبيض، وألف عافية.